سنة سعيدة، أخيرا بدأنا السنة الجديدة، نبدأ هدايا منين؟ على كده بقى أنا نزلت فين السنة دي بقى؟ إيه ده؟ أمال ماما نويل جايبة لي إيه؟ فين الغزلان بتوعي؟ هي نسيت تصحيهم ولا إيه؟ الله يخرب بيت النسوان على اللي اعتمد عليها. طب أنا هروح منين بقى أودي الهدايا بتاعتي منين؟ ولا أروح إزاي؟ ولا أمشي فين أنا دلوقتي؟ إيه المواصلة طب اللي أنا ينفع؟ إيه ده؟ إيه ده بقى؟ وده مكان الغزلان ولا إيه؟ الله يخرب بيت النسوان، الله يخرب بيتك يا ماما نويل. يلا بينا خلاص، يلا بينا. ده بيشتغل ازاي بقى؟ ايوه بقى، هي دي مكان الغزلان. جميله، نشغل بقى الاغاني بتاعتنا. الله ايه ده؟ لا لا لا، ايه الاغاني الجميله دي؟ مش حلوه، عايزين اغاني بتاعتنا. ايوه بقى. الله، ده شكله بابا مال هيجي النهارده بالليل بعد الساعة 12 زي ما هم قالوا. الله، وهيجي بقى ويديني الهدية بتاعتي. انا راح بقى اجهز والبس اللبس بتاعه عشان يجي يديني الهدية. قشطة. بس قبل ما اروح بقى، ما تنسوش اللي لسه عملش لايك للفيديو اعمل لايك، واللي لسه عملش اشتراك للقناة اعمل اشتراك. عايزين نوصل مليون قريب كلنا. اللي لسه بيحبني وبيحب بولوس قوي يعمل اشتراك واعملوا لايك للفيديو. بحبكم كلكم. انا راح البس بقى عشان اروح لبابا نويل. بابا نويل. ايه ده؟ ايش الجاكيت الجديد ده يا عم؟ هلبسه معاك على فكره. ها بس ايه ده؟ جبت فلوسه منين بقى؟ مع ان ابوك ما ادناش فلوس اصلا الشهر ده، جبته منين بقى؟ انا اقول لك، دلوقتي كله بيدور ازاي تكسب فلوس في وقت قليل. مفيش غير وسيله وحيده وهي التداول، الوسيله السريعه اللي تخليك تكسب في وقت قليل بس لو اتعلمتها صح. كويكلر هي منصه جديده وحصريه لمنصه اولمب تريد، وهي متصممه عشان تكون من اجمد المنصات في التداول السريع، بسبب انك بدل ما تفضلي قاعده لمده دقيقه عماله تتفرجي على السهم وهو طالع ونازل عشان تعرفي ارباحك جايه منين، هي بس دلوقتي كل اللي هتاخده 5 ثواني بس. انت كويكلر طفره جديده في عالم التداول، وهي بتمنحك فرصه تجربه جديده ومذهله. ومش بس كده، ده انا جايب لك البرومو كود بتاعي بيديكي 30% زياده، وعشان تبداي بالاداء هو الحد الادنى 10 دولار فقط. ومش بس كده، لو انت لسه اول مره تجربي التداول ليكي 50% مكافاه ترحيبيه لكل المتداولين الجدد. انت متخيله؟ يلا مستنيه ايه؟ خش دلوقتي عندي في الرابط، هتلاقي اللينك، خش عليه وحط البرومو كود بتاعي عشان يجيلك الخصم وابداي تدلعي. طب تصدق حلو الموضوع ده؟ هبقى اجربه. ده ايه ده كمان؟ ده الواد بولوس اللي معدي كده صح؟ ولا بولوس؟ خد يا بولوس. هو ابتدينا شغل الهبل بقى. ايه اللي انت عامله في نفسك ده يا بولوس؟ انت عبيط؟ ايه عاوزين ايه؟ هطلع على السطح واتمنى الامنيه بتاعتي، وبابا نويل هيجي وهيديني الهديه بتاعتي. ايه؟ اوبا، ده بيقول لك بابا نويل جاي. انت عبيط يالا؟ انت ايه اللي انت بتقوله ده؟ انت مصدق الهبل ده؟ طب هتشوفه هيجي. انت واد مالك بتتكلم وانت متاكد كده ليه؟ الواد ولا اللي اكل بابا نويل اتصل بيه قال له يا بولوس انا جاي لك النهارده. انا مش عارف مين اللي ضحك عليه ده. ولا بولوس، خش جوه يالا، ده بيضحكوا عليك. لا انتوا كدابين، وهو قال لي انه هيجي وانا هطلع الصبح دلوقتي بس كده وهاخد هديتي وانتوا لا. يا نهار اسود، الواد اتجنن خلاص بابا نويل، ده مين اللي قاعد يقنعه كده ده؟ اوعي تعملي زيه. يا لهوي، اعمل زي مين يا عم؟ ده عبيط، حد يعمل زيه؟ مستحيل مستحيل اعمل كده. بابا نويل بابا نويل. ايه ده؟ انت رايح فين يا بقلص؟ ايه يا ماما، طالع فوق زي ما قلت لك على السطح عشان هستنى بابا نويل يجي يديني الهديه بتاعتي. برضو انت لسه مقتنع بالكلام ده؟ طب هتشوف. هقول لك ايه يعني، اطلع وفي الاخر مش هتلاقي حاجه وهتشوف. ايه ده انت عامله زي ماما؟ لا هتشوف انه هيجي وهيديني الهديه بتاعتي بس كده. انا هطلع. بابا نويل بابا نويل. يا لهوي، الواد مصر يطلع، الواد اتجنن خلاص يا عيني، الواد اتجنن. ايه ده؟ بابا نويل بابا نويل. نعم يا اختي، وانت رايحه فين ان شاء الله؟ ايه يا ماما ايه؟ بولوس هطلع معايا، يعني هسيبه يطلع لوحده يعني؟ هطلع معايا، وبابا نويل جاي هطلب منه هديه. يلا انا طالعه بقى. بابا نويل. اطلع يا اختي مع بولوس. بابا نويل بابا. كده خربت خالص كده، الواد الصغير والبنت باظت. اعمل ايه دلوقتي؟ اعمل ايه؟ ده ايه ده ان شاء الله ده كمان؟ غصفتك يا حازم. لا اوعي تفكري ماما ان انا طالع معاهم واعمل الهبل ده. لا. امال رايح فين؟ لا ده انا طالع بس معاهم كده فوق عشان اقف معاهم، ما ينفعش اسيبهم لوحدهم كده بالليل صح ولا ايه؟ يلا انا طالع بقى. بابا نويل بابا نويل بابا نويل. كده العيال كلها راحت مني يا عيني، النت بوظ دماغ العيال.
بيبص على ايه ده؟ ده برضه مقتنع ان هو هيجي. طب ده فرضنا ان هو هيجي، ده هيجي لك طاير مثلا ليه باتمان هو؟ لا هيجي برضه. نهار اسود ده لسه برضه مقتنع. بقول لك ايه، بس بي هو هيزعل لوحده دلوقتي لحد ما يقتنع ان مفيش الكلام ده وهينزل. يا بابا نويل انت فين بقى؟ هيجي. طب اقول لك على حاجه، يمكن يكون يتاخر عشان بيوزع عداه على بيت تاني فلسه ما جاش لحد دلوقتي. ايوه صح، تصدقي ممكن؟ ايوه صح. انت هبيت يلا ولا ايه؟ ده انا بضحك عليك. يلا يا بولس انت مش شايف الجو تلج ازاي؟ يلا بينا. لا برضو انا متاكد ان هو هيجي يا بابا نويل. طب هنستنى شويه وهيجي. شكله كده مش هيجي. خلاص كده بابا نويل بيضحك علينا. خلاص يلا بينا. ايوه كده اسمع الكلام، ما قلنا لك كده من الاول. الله يخرب بيت النت اللي بوظ دماغ الاطفال. يلا بينا. يلا يا حبيبي. ايه ده الدخانة دي؟ انتوا شايفين الدخانة دي؟ ايه ده؟ مش عارف ايه، خليكم مكانكم زي ما انتم. كل سنة وانتم طيبين يا ولاد. شفتوا؟ مش قلت لكم هيجي؟ اهو جه اهو بابا نويل. ولا يا باسم بنت ابو كرش يا بقلوز. ايه ده؟ امال العيال دول فين يا حاجة؟ عيالك الهبل كلهم طلعوا على سطح فوق. قال ايه؟ مستنيين بابا نويل. بابا نويل ايه؟ العيال دول اتجننوا ولا ايه؟ وفي الجو الساعة اللي فوق ده؟ لا انا هطلع اجيبهم. سنة سعيدة عليكم يا اولاد. ايه ده بابا نويل؟ ده بجد ولا انتوا بتهزروا ولا انا لسه بحلم ولا ايه بالظبط؟ ده طلع بجد. شفتوا بقى؟ عشان لما اقول لكم ان هو هيجي تسمعوا الكلام. اهو جه اهو. قوم يا مكرش قوم، الواد بقلص طلع عنده حق، ده شكله بجد اهو. طب بص بقى، هو مش كل واحد ليه امنيه؟ طبعا كل واحد فيكم ليه امنيه واحده وهديه واحده هحققها له. انتوا عيال، انتوا عيال. ايه ده؟ انتوا بتعملوا ايه هنا؟ انتوا مش شايفين الجو عامل ازاي؟ يلا. ايه ده؟ مين ده؟ ده بابا نويل. بابا نويل مين ده؟ مين النصاب ده؟ طب انت مش عيب عليك انت راجل كبير كده لما تنصب على العيال دي؟ طب ولما اجي اضربك دلوقتي؟ يعني ايه نصاب؟ وعاوز تضربني؟ لا انا بابا نويل الحقيقي وجاي احقق لكم كل واحد ليه امنيه عندي. ها مين هيطلب اول طلب؟ استنى انا هبدا اتمنى الاول. بص بقى بابا نويل، انا عاوز ابقى البس لبس زيك كده واشتغل معاك. بس كده من عينيا يا بولز، امنيتك هتتحقق دلوقتي. يلا يا بقلص، كل سنة وانت طيب يا بقلص. ده والله حلوة حركة عجبتني، يعني هو كده خلاص بقى ايه ده؟ الله ايه ده؟ بص خلاني عامل زيه ازاي؟ بص عامل ازاي دلوقتي؟ لا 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 ما تهزروا. تاني دي كل شوية تقع. ايه ده؟ هما العيال دول من ساعة لما طلعوا فوق. وصح، ده الحاج طلع وراهم يجيبهم، ده محدش نزل منهم لحد دلوقتي. لا ده اتاخروا قوي، انا هطلع اشوف في ايه. طب انا امنيتي نفسي في عربيه عشان الحاج مش بيرضى يديني العربيه بتاعته. بس كده امنيتك سهله وهتتحقق دلوقتي. كل سنه وانت طيب يا باسم. بس كده عربيتك مركونه تحت، اتفضل. ده ايه ده؟ ده العربيه هنا ولا ايه؟ مش فاهم يعني. ايه ده؟ اوبا، ده مفتاح عربيه، ده بجد. ايه ده؟ مش معنى انا. طب انا هتمنى انا كمان. طب انا اتمنى يكون معايا ايفون 12. بس كده من عيني امنيتك هتتحقق دلوقتي. كل سنه وانت طيبه يا ام كرش، اتفضلي. ده ايه ده بقى؟ بس ده مش علبه الايفون. شفت ده بيضحك علينا بقى. ايه ده بقى؟ ايه ده؟ ده ايفون بجد اهو. يا بولس يا بس. ايه ده؟ ده ايه اللي انتوا عاملينه في نفسكم ده؟ ايه اللي انت لابسه ده يا بولس ده؟ ايه ده؟ وايه اللي اخركم كده يا حاج؟ ايه ده؟ مين ده؟ ده حرامي صح؟ عشان كده انتوا اتاخرتوا صح حرامي؟ اوف حرامي ايه يا حاجه؟ لا امسك ايه دي كده يا حاجه؟ ده بابا نويل يا حاجه، الواد بقلص طلع عنده حق، جاي بيحقق لنا امنيتنا كلنا، واحد واحد كده. بص بقى انا عاوز هديتي. لا من غير ما تقول، هديتك عندي يا حاج. كل سنه وانت طيب يا حاج. هديتك كبيره شويه يا حاج. اتفضل. ايه ده بقى يا بابا نويل بقى؟ ده انا هديتي هنا بقى على كده؟ بص يا عيال العبه كبيره ازاي؟ ما كل واحد بحجمه برضه عيب برضه، انا الكبير. ماشي جايب لي ايه بقى؟ ها؟ جايب لي ايه؟ ايه ده بقى؟ لا لا ايه ده؟
اوعى كلني في بوكسرات. طب والله حلو، تصدق انا كده بدات احبك وبدات فعلا اقول ان انت بابا نويل، عشان فعلا هو كان محتاج بوكسرات، اهم حاجه فيهم لون احمر. لا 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 ايه ده، مين قالك ان انا محتاج بوكسرات؟ اسكت يا وليه انت. لا لا بص بقى، خد بوكسراتك ديت شكلها صغيره اصلا، مش حلوه مش عجباني، وهطلع عربيه زي الواد ده احسن مني في ايه؟ هو عربيه دمك خفيف يا حاج، حد قالك ان انا ماشي بماركاتر عربيه كلها؟ كل واحد امنيته بتتحقق، كل واحد كان نفسه في هديه خدها، وهديتك مش هترجع يا حاج. مش انت كان نفسك في بوكسرات؟ استنوا بقى انتوا، مش كل واحد طلب امنيته بقى؟ سيبوا لي انا امنيتي. بص يا بابا نويل، بايدك السحريه الحلوه دي بقى انزل بقى روق لي كده الشقه كلها، واغسل لي السجاد واغسل لي المواعين تنظيفه حلوه كده. يا نهار اسود، الحق امك الحق امك يا باسم، ده عايزه تخلي بابا نويل يشتغل عندها، ده ناقص ترفع عليه الشبشب. دم خفيف يا حاجه وشربات زي جوزك بالظبط. طالما امنيتك مش عندي وما اقدرش اعملها يبقى امنيتك انتهت. ايه ده؟ طب وهديتي؟ لا خلاص كده، انت خدت هديتك وما قبلتيش بيها، يلا عشان اشوف غيركم بقى. باي باي. باي باي يا بابا نويل. الله بص اللبس اللي خلانا البسه. ايه ده؟ العب يا حاج، ده بيجري، تعالى ورايا يا حاج، مش هسيبه مش هسيبه. استنى يا حاجة، ولا باسم خليك جنب اخواتك وانزل تحت، هاخد البوكسرات بتاعتي جرديك، تعال. اوه اخيرا خلصنا من البيت ده، يلا بينا بقى عشان نخش على البيت اللي بعده. اهو العربيه بتاعتي هناك اهو. اه يا رجلي، ايه ده؟ انا ايه اللي جابني هنا؟ اوه يا رجلي، ده انا بقيت راجل كبير خالص. ايه ده؟ احنا ايه اللي جابني انا صح؟ ايه يا حاجه؟ هو الراجل ده فين؟ وبعدين هو الراجل اللي قد كده ده، الراجل الكبير ده بينط النطه دي؟ انا مش عارفه يا حاج ده راح فين؟ وبعدين هو دخلت كده ونزلنا مره واحده هنا. ايه ده؟ الحق يا حاج، مش هو اللي هناك ده؟ اهو خد يا بابا نويل، تعالى يا حاج تعالى. ايه ده؟ ايه العيله الغريبه دي؟ وانا مش خلصت منكم ولا انا مش اديتكم الهدايا ولا انتوا عايزين ايه مني تاني؟ عايزين مني؟ طب تعالوا ورايا بقى، تعالوا ورايا. انا هروح لماما نويل. ايه ده؟ بابا نويل جايب التوك توك؟ طيب ده ايه اللي جابه بالتوك توك ده؟ ولا عشان هو نزل مصر وكده يعني ولا ايه؟ وفين الغزلان بتاعته؟ استني يا حاجه، خد هنا. ايه ده؟ ده داخل عليا، داخل عليا. حلها عليه، حلها عليه، حلها عليه، حلها عليه، حلها عليه. عايزين يقفشوني. ايوه انا هجيبك، لو انت بابا نويل فانا جعفر، تعالى بقى كده. ايوه ايوه. ايه ده؟ مش قلت لك هجيبك؟ ده انا جعفر. فين الهدايا بتاعتي؟ ايوه الله عليك يا جعفر، اوعي تسيبيه، خليه يجيب لنا الهدايا بتاعتنا ويغير لي البوكسرات اللي هو جابها لي دي. طيب خليك فوق بقى، انا هوديك للغزلان، استمتعي بقى بالجو، يلا بينا. ايه ده؟ ده بيتحرك. يا لهوي، الحقني يا حاج، الحقني يا حاج، الحقني، بابا نويل بيخطفني. يا لهوي، اقف اقف خلاص، مش عايز هدايا، الحقني يا حاج. لا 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 لا، جعفر جعفر، يا نهار اسود، طب اعمل ايه دلوقتي؟ ايه ده؟ لكون دي الهدايا اللي بابا نويل كان جايبها لي ان هو ياخد جعفر ويخلصني منها؟ طيب يا جعفر، كل سنه وانت طيبه بقى، سنه سعيد عليكي. بابا نويل اوعى تجيبها لي غير السنه الجايه. الحمد لله، اروح اتجوز الجامده بقى.